الشاهد الأول ما أخبر به جماعة حينما التقوا بسيد الشهداء صلوات الله عليه في طريقه إلى كربلاء. منها اللقاء مع الفرزدق الشاعر. هذا الرجل هو من نوادر الشعراء، سأذكر لكم شوية أحواله. من النوادر هذا الفرزدق. لقى الإمام قبل خروجه من مكة، يعني في أطراف مكة، بعد الإمام ما واصل إلى الحل التقى بالفرزدق. هو الفرزدق يروي هذه الرواية، يقول: حججت بأمي في سنة 60 للهجرة، يعني الفرزدق جايب أمه للحج. فبين أنا أسوق بعيرها حين دخلت الحرم إذ لقيت الحسين بن علي عليه السلام خارجا من مكة، يعني قبل الموسم هو خارج من مكة، مع أسيافه وأتراسه، يعني مسلح كامل، عاد أدى للحرب. فقلت: لمن هذا القطار؟ قطار الجمال، جمال لمن واحد وراء الآخر سموه قطار. فقيل للحسين بن علي عليهما السلام، فأتيت فسلمت عليه وقلت له: أعطاك الله سؤلك وأملك فيما تحب، بأبي أنت وأمي يا ابن رسول الله ما أعجلك عن الحج. سؤال فيه رقة وفيه إقرار واعتراف بفضل سيد الشهداء صلوات الله عليه. فقال: لو لم أعجل، يعني بالخروج، لا أخذته. شنو أخذته؟ يزيد ابن معاوية لعنه الله وظف 30 رجلا بشكل متفرق، مو بشكل جماعي، دسهم في الحجيج، إما لاختطاف الحسين أو لاغتياله. في المسجد الحرام أثناء الطواف يغتالون الإمام أو يختطفوه مع الضجيج، منه يضيع دمه في هذه القضية. ثم قال لي: من أنت؟ الإمام الحسين سأل الفرزدق: من أنت؟ هذا سؤال العارف طبعا، هذا إلى فلسفة. قلت: امرئ من العرب. الفرزدق هم هنا في هاي الرواية يبدو شوية أكو خلل في أسلوبه في التعامل، وربما كان يتقي، ما كان يريد يعرف نفسه أنه اتصل بالحسين أو شيء، هو شخص مشهور. قال: فلا والله ما فتشني عن أكثر من ذلك، يعني بعد ما رأى الإمام يسألني أنه منو أنت، أبوك منو، عشيرتك منو. ثم قال لي: أخبرني عن الناس خلفك، أنت جاي توك داخل إلى مكة، شنو وضعية الناس خلفك؟ فقلت: الخبير سألته، أنا راح أعطيك الجواب اللي عندي خبرة برأي الناس ومواقف الناس. ماذا قال الفرزدق للحسين صلوات الله عليه؟ قلوب الناس معك وأسيافهم عليك. قلوبهم معك، عندهم ارتباط، يؤمنون به، ولكن أسيافهم عليك. والقضاء ينزل من السماء والله يفعل ما يشاء. هذا فالتسلية خاطر من الفرزدق للإمام الحسين. فقال: صدقت لله الأمر. كلام طويل أنا مقتصر من عنده. ثم يقول الفرزدق: وسألته عن أشياء، سألت الحسين من نذور ومناسك أعمال الحج، فأخبرني بها وحرك راحلته، طلع وقال: السلام عليك، ثم افترقنا. هذا الفرزدق رجل، شوفوا أوصافه شنو. أولا هو يعد من أصحاب أمير المؤمنين، وهذا هو في نفسه فرد سمة تفوق هواية سمات، من أصحاب أمير المؤمنين. والحسين والسجاد 3 من الأئمة هو من أصحابهم. أدخله أبوه على أمير المؤمنين يوما، فقال أمير المؤمنين لأبيه: علمه القرآن، يعني علم الفرزدق القرآن. مات سنة 110 للهجرة،
عاش ما يقارب 100 سنة. وصفه علماء الرجال مو من أصحابنا حتى من المخالفين، قالوا بأنه سيد، يعني كبير قوم، جواد فاضل وجيه، يعني كل الخصائص الإيجابية موجودة فيه، هم عنده علم، هم عنده وجاهة، هم عنده جلالة قدر. قصيدته في مدح الإمام السجاد عند طاغية زمانه هشام بن عبد الملك تدل على قوة إيمانه وشجاعته في مقابل طاغية زمانه. زين، هذا الرجل بهذا المستوى. أكو رواية ثانية يرويها ابن أعثم الكوفي، لاحظوا هاي الرواية بها ميزة عن هاي الواقعة الأولى. قال: وسار الحسين حتى نزل الشقوق، هاي المنطقة منزل قريب من مكة سموها الشقوق، فإذا هو بالفرزدق وقد أقبل عليه ثم سلم، فسلم ثم دنا منه، يعني الفرزدق سلم على الحسين ودنا منه فقبل يده الفرزدق. فقال الحسين: من أين أقبلت يا أبا فراس؟ كنية الفرزدق، اللي هنا يبين أن الإمام الحسين يعرفه وحتى بكنيته يعرفه. فقال: من الكوفة يا ابن بنت رسول الله. هنا التعريف بفاطمة سلام الله عليه، يعني ذيك الرواية برسول الله. فقال: كيف خلفت الكوفة؟ فقال: خلفت الناس معك وسيوفهم مع بني أمية، والله يفعل في خلقه ما يشاء. فقال له الإمام صلوات الله عليه: صدقت، وأفاض في الكلام. ثم ودعه الفرزدق في نفر من أصحابه ومضى إلى مكة. يعني اللقاء بالفرزدق في هاي الرواية ما كان وحده، الفرزدق كانوا وياه جماعة التقوا بالإمام الحسين. زين، بالأثناء أقبل ابن عم للفرزدق، أقبل إلى الفرزدق فقال: يا أبا فراس، هذا الحسين بن علي. ربما تقرأ هكذا صيغة استفهام، وربما لا تقرأ استفهام تقريري، هذا الحسين بن علي. لاحظوا جوابه اللي فيه عبرة كبيرة. فقال الفرزدق: هذا الحسين بن فاطمة الزهراء بنت محمد صلى الله عليه وآله، وهذا والله خيرة الله وابن خيرة الله، وأفضل من مشى على وجه الأرض بعد محمد صلى الله عليه وسلم. هاي المعرفة شقد عالية. وقد كنت قلت فيه أبياتا قبل اليوم فلا عليك أن تسمعها. الفرزدق يقول الابن عمه: قلت في الحسين أبياتا لا عليك أن تسمعها. وقرأ عليه هاي القصيدة المعروفة: هذا الذي تعرف البطحاء وطأته، والبيت يعرفه والحل والحرم إلى آخره. اللي هذا يبين أن هاي القصيدة قالها الفرزدق في الحسين، بس ما حصل فرصة يلقيها. وين حصلت الفرصة؟ مقابل طاغية زمانه حتى يهدم به كبرياء أو غروره وينصر به الإمام زين العابدين صلوات الله عليه. طبعا ربما هم أضاف إلها بحسب الواقع بعض الأبيات اللي ترتبط بالإمام زين العابدين. ثم قال الفرزدق: والله لقد قلت فيه هذه الأبيات غير متعرض إلى معروفه، ما أريد منه هدية وجائزة، غير أني أردت الله والدار الآخرة. زين، إذن هنا يتبين أن الفرزدق رجل كان عارفا بالحسين، عارفا بمقام الحسين، مرتبط بالحسين، دينه وأحكامه الشرعية شؤونه يأخذها من الحسين صلوات الله.